هنعرف ازاي نشغل واتساب على الكمبيوتر او اللابتوب. خطوات بسيطة جدا. هندخل على web.whatsapp.com وبكده هنقدر نستخدم واتساب بكل المميزات اللي فيه على الكمبيوتر او اللابتوب. هنروح للواتساب على الموبايل وندوس على الثلاث نقاط اللي على اليمين، بعدين هنختار واتساب ويب، وبعد كده هنعمل سكان للكيو ار كود. لازم موبايلك يكون واصل بالنت على طول. دلوقتي نقدر نبعت لأي حد صور وفيديوهات، أو ممكن نستخدم كاميرا اللابتوب أو ويب كام. تقدر كمان تبعت الأرقام من الموبايل أو من الكمبيوتر لبعض. ممكن نبعت ملفات وورد أو بي دي اف. هنشوف ازاي دلوقتي. هندوس على دوكيمنت، هنختار ملف وورد احنا عايزينه ونبعته بكل سهولة. ممكن كمان نشده على طول من مكانه. هنجرب دلوقتي مع بي دي اف. هنشده من مكانه وندخله على الواتساب على طول. بعد كده ندوس على زرار الأخضر اللي هو سند. نقدر نحمل الصوت أو الأغاني من الكمبيوتر أو العكس. ممكن تبقى مفيدة أكتر لمستخدمي الآيفون والآيباد، أو لو عندك موبايل قديم أو فيه مشكلة تقدر تستخدم الموقع. وبكده ممكن نبعت كل الملفات اللي بنحتاجها من موبايل للكمبيوتر أو العكس. لو عجبك الفيديو ممكن تدوس سبسكرايب عشان تشوف فيديوهاتنا الجاية.